السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي يريد يندل قبر الدكتور الله يرحمها بان زياد، خليه يظل الفيديو. شوف هسه اقرب نقطة دالة هاي البوابة مال حولي، هذيك البوابة مال حولي اللي مقابل المعارض. اول فرع هذا تفوت فيه ويا السياج، هذا اول فرع تفوت فيه. خليكم الفيديو. دنيا ضحكت لي وخذت مني سنيني، دنيا ضحكت لي وخذت. الله يرحمها هذا قبره، بس هم قافلين ذا قبرها الله يرحمه.